أنت لما بتنزل على الطريق لكي تتظاهر، إذا أنت مقتنع بهيدا الأمر، أنت عم تتحد مع المظلوم، عم تتحد مع الفقير، وعم بتكون صوته، لأنه مش قادر هو يصرخ لوحده.